ورجعت معكم البنات مع موديل جديد. كيف ما كتشوفوا هادو البنات راه الاثمنه ديالهم جد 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 مناسبه، الثمن ديالهم مناسب بزاف. دابا نخلي لكم الثمن. شوفوا ليا الطريزه، نشوفوا بعدا الموديل. هانتوما شوفوا ليا الطريزه au niveau ديال الصدر في ال col، واش كيبان لكم بالحزيم ديالو، الكميمات مجموعين. هادو البنات راه فصاله normale، ماشي فصاله مخزنيه. هادو كيجيو على الجسم ديالك، ضروري القياس يكون مضبوط. هانتوما البنات شوفوا هذا اللي تقريبا انا اللي لابساه راه medium large. كتقدروا تلبسوه بالحزام وكتقدروا تلبسوه كذلك بلا حزام. شوفوا لي حتى بلا حزام كيفاش كيجي، كيجيو غزالين في اللبسه البنات. وبالنسبة للثمن فهو 180 درهم فقط. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على النوعية ديال الثوب فهو كريب روزا. هانتوما البنات كتشوفوه ثوب مطلوق. نقرب لكم باش تعرفوا حتى النوعية ديال الثوب كيفاش دايرة. ثوب روزا، كنتمنى انه النوعية ديال الثوب تكون واضحة لكم. شوفوا كاين aussi البنات فيهم حتى ال bleu ciel. شوفوا لي ال bleu ciel، نقرب لكم تشوفوا بعدا الطريزه. شوفوا لي la couleur كيفاش كتجي والفصاله كيفاش كتجي. راه كيجيو البنات évasé، والثوب كيف ما قلت لكم راه التويب راه مطلوق. نرجع باش تشوفوا الثوب كيفاش مداير. الثوب راه مطلوق ديالهم، والثمن كيف ما قلت لكم البنات 180 درهم، ثمن جد جد مناسب. لبس وعاود، تاخدي بياسه، تاخدي جوج، تبدلي بهم في هذا الصيف. الا داخل عندك شي حد ولا شي حاجة كديري غير الفولار ديالك وكترميهم عليك، كيجيو غزالين البنات في اللبسه. وغير واحد التوضيح البنات، راه بالنسبة لهاد les pièces اللي كنجيبوهم بهاد الاثمنه راه كنتقداوهم من المعامل. كنختار معمل يكون زويون، كيدير شي حاجة نقيقيه، خديمه زوينه، توب زويون، وكنتقداو من عندهم هكذا باش كنخرجوا لكم موديلات رخاصين، حيت ماشي كاع الناس في استطاعه ديالتهم يخيطوا بشي حاجة غاليه. اما حنا راه الاختصاص ديالنا هو الخياطه. الموديل اللي جبتوه كنخدموه لكم، كنخدموا ب la qualité في الثوب، la qualité في الطرز، la qualité، المهم كنخدموا ب la qualité زويونه، خدمة ديال الدار. اما هادو راه بالنسبة للناس اللي كيسولوني كيقولوا واش ما عندكمش شي قفيطنات، شي حاجة تكون مناسبة في الثمن، ما قادرينش على داك الثمن، فهداك الشيء علاش كندخلوا لكم حتى هاد الموديلات. كنتمنى الموضوع يكون واضح البنات، حيت حنا هادو راه ما نقدروش نخدموهم حنا بهذوك الاثمنه، alors كنضطروا اننا نشريوهم. ايوا هذا ما كاين. ندوز لكم البنات اللون اللي من بعد. كاين aussi البنات هاد la couleur، هاد la moutarde كيف ما كتشوفوا. شوفوا لي الطريزه حتى هو بالحزيم ديالو. كيف ما قلت لكم البنات هاد la taille اللي لابسه انا medium large. شوفوا الطول الثوب. بالنسبة للثوب ها انا كنوريه لكم باش تشوفوه، باش تعرفوا تاخذوا فكرة. كيجي بالحزام وكيجي aussi بلا حزام، كل واحد والذوق ديالو، كيلبسو على الذوق ديالو. هانتوما بلا حزام كيفاش كيجي. والثمن كيف ما قلت لكم البنات 180 درهم. aussi كاينه البنات حتى هاد la couleur. شوفوا ليا الطريزه ديالتها بالبرونز، شوفوا كيفاش كتجي، حتى هي couleur غزاله، اللون شريف، هذا اللون غزال. غير هو ضروري البنات تلبسوا من تحتو شي حاجه، ما كيتلبسش بوحدو، ضروري تلبسوا من تحتو شي شورت، شي body هكذا في le blanc باش ما كيبينش. mais la couleur غزاله. كاين aussi هاد le mauve، شوفوا لي البنات le modèle، le mauve حتى هو غزال في اللبسه. شوفوا لي الطريزه بالحزيم حتى هو، نحيد لكم الحزام باش تشوفوه. هذا البنات راه واقيلا XL، هذا XL. شوفوا لي كيفاش كيجي بلا حزام، هما كيمشيو بالحزام ولا بلا حزام، كيف ما لبستيه كيواتي. وحتى هذا البنات راه 180 درهم. ندوز لكم l'autre couleur. كاين هاد اللوين aussi اللي كيجي في bleu jean. هذا البنات شوفوا كيفاش كيجي. هذه تقريبا la taille اللي لابسه البنات راه ال XL او لا ال double XL، وقيلا ال XL. شوفوا كاين aussi البنات حتى هاد l'orange هذا، شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي. هادو البنات راه كلهم بالحزامات، غير انا مبغيتش نحزم دابا، mais راه كيوصلوكم بالحزامات ديالهم. جبت لكم aussi البنات هاد le vert eau، شوفوا le vert eau كيفاش كيجي فيه لوين، حتى هو مبارد هاد اللوين. شوفوا لي الطريزه، الكميمات، شوفوا الثوب البنات. هذه la couleur ما قبل الاخيرة، غنقيس لكم دابا اخر لون في هذا الموديل. وبالنسبة لاخر لون في هذا الموديل فهو هذا le mauve اللي كيجي بحال هكذا مغلوق شوية كيف ما كتشوفوه مع الحزيم ديالو، باش كتراسيو هكذا la taille، soit كتلبسوه كيف ما قلت لكم بلا حزام. شوفوا بلا حزام كيفاش كيجي، كيجيو البنات طويولين. وكيف ما قلت لكم 180 درهم هو الثمن ديالهم، توصيل جميع المدن جميع الدول. اللي عجبتها شي حاجة وبغات تطلب شي حاجة مرحبا والف مرحبا. الرقم ديالنا على الواتساب هو 06 81 76 59 80. ما عليكم غير تواصلوا معنا وان شاء الله راه كنوصلوا حتى لباب الدار. مرحبا بالجميع. ورجعت معكم البنات مع هاد le modèle ديال القنيضرات خفافين للدار، الثمن ديالهم جد مناسب. هانتوما كتشوفوا الطريزه اللي كاينه au niveau ديال الصدر، كنقرب لكم البنات باش كتشوفوا les détails باش تشوفوا كلشي مباشرة. هاد الضريس اللي داير على العنق. بالنسبة للكميمات راه كيجيو بلاستيك. شوفوا لي le modèle الطول ديالو كيفاش داير. انا البنات راه فيا متر 66، alors اللي قصر مني راه غيجيوها طوال، واللي طول مني راه غيجيوها شوية قصارين. شوفوا لي le modèle مزيان، انا غنصور لكم les couleurs ديالو. بالنسبة للثمن البنات ديال هذا فهو 140 درهم. نكمل لكم الالوان. aussi كاين حتى هاد la couleur، هذا الشويبي البنات. شوفوا لي الثوب، كنقرب لكم باش تشوفوا الثوب منين كنجمعو كنطلقوا. نقرب لكم الطريزه اللي في الصدر. وحتى هذا البنات راه 140 درهم، ثمن جد جد مناسب، اللي عنده يلبس واللي ما عندوش يلبس. aussi كاين حتى هاد la couleur، شوفوا معايا بالنسبة للطول. نقرب لكم الطريزه تشوفوها. شوفوا لي الطريزه les couleurs اللي داخلين فيها. كنحاول نقرب لكم البنات باش تشوفوا كاع les détails مباشرة. هانتوما الطريز، الكميمات راه بلاستيك، والطول هانتوما كتشوفوا. هذه واحد la couleur، واحد الخضيضر اللي بارد بزاف. ندوز لكم la couleur اللي من بعد. وهذا اخر لون البنات في هذا le modèle. شوفوا لي هذا الخضيضر حتى هو كيجي غزال في اللبسه، راه كيف ما كتشوفوه في la vidéo راه هكذاك داير في الواقع. نقرب لكم الطريزه باش تشوفوا الالوان اللي داخلين فيها. داخلين معها هاد الكرونه مع الصم le col، والثمن 140 درهم. كيف ما قلت لكم البنات راه ثمن جد مناسب. شوفوا لي الطول. ودابا غادي نصور لكم واحد الموديل واحد اخر حتى هو غنصور لكم بالالوان ديالو.